زين، شبو. هذا دواك، هذا دواك. شنو؟ دكتور. نعم. دخيلك انت ايش كاتب لي؟ ايش كاتب؟ دكتور، شو هذا المسهل مالك؟ اي. سطر راسي سطر. اي. واني بدا اعرف شنو قصدي. دكتور، اخاف انت كاتب لي دوا مال الراس مو مال البطن. شو؟ طنيا. دخيلك دكتور، ولا عمل واحد. شو؟ طنيا البطن. شنو هذا؟ شنو؟ هذا عرق. عرق؟ هذا عرق ومال قشغ. عرق شنو؟ والله ما ادري. دكتور ببختك، ليه؟ ليش ما خفت من الله؟ ما خفت من الله تكتب لي عرق؟ ليش أنا ما أعرف أدز عبوسي ويشتري لي عرق؟ وأعطي معاينة نص دينار على مود اشتري عرق. على كيفك، على كيفك. دكتور دخيلك يعني وش مالك قشغ؟ على كيفك، على كيفك. الله ما خفت على منك. كيفك. خشش واحد يعني حجي للنار. حجي على كيفك، الحكي مو كله إلك. أني ما كاتب لك عرق، أنا كتبت لك مسهل. مسهل؟ نعم. ورجيته من ايدك. إيه؟ الايد عبوسي. إيه؟ وقبل وين؟ للأزخانة. قوم ابو الأزخانة دز دكتور، ودزيت عليه قلت له خاف الدكتور غلطان، اسأل لي اياه. وقوم هذا قال لي قابل اني واصف لشرب الزبيب. أنا ليك قلت له. دكتور؟ أنا قلت له. إيه. أبداً، جيبه قدامي. على كيفك، على كيفك. أوقف، أوقف. وين أوقف؟ أوقف، أوقف. خلينا نسوي لك غسل معدة. تفضل بهاي الغرفة. يلا. بهاي، بهاي. ما تفضل. أريد تفضل. دكتور دخيلك بضغطك. عبوسي يعني يصير دق بيه هيك دقة؟ والله شو أقول لك؟ عبوسي مثل ابني يعني يصير يشقشفان. جائز؟ دكتور. ها. اروح. لا لا.